ان شاء الله في هاد la vidéo راح نشارك معكم طريقتي كيفاش ننظمها وكيفاش راني مرتبه يعني la coiffeuse تاعي او التسريحه. يعني على حسب كل وحده واش تحب دير فوق la coiffeuse تاعها. كاين اللي بتحب تشوفها chargée، كاين اللي تحب تخليها simple، كل وحده والذوق نتاعها. كيما انا لهنا عندي هادو زوج les bonbonnières، وحده دايرة فيها حاشاكم les cotons-tiges، وحده دايرة فيها les cotons disques مع démaquillant ولا l'eau de rose باش يجوني ساهلين. كي نوض الصباح ولا كي ندخل العشية نحب نديماكيي. مخليه في هاد le côté juste هاد les bonbonnières، في l'autre côté دايرة علبة صغيرة نتاع شوكولا تاع الفيريرو، هادي transparente، دايرة فيها la crème glycérine، La Roche-Posay، la Biafine، l'écran total، Différine تاع الليل، يعني كامل الكريمات اللي نحتاجهم. وعندي لهنا البارفان تاعي والبارفان تاع الزوج نتاعي. بالنسبة لهاد المراية عندها histoire، هادو الشفار نتاع نهار عرسي ما حبيتش نرميهم، قلت علاش ما نخدمش بيهم DIY، نديرهم هكا مراية تاع une poupée، وخرجت لي هايلة. ثاني عندي هاد le coffre اللي راني دايرة فيه les accessoires تاوعي تاع كل يوم، المصحف تاعي اللي نرفدو معايا، الخاتم، الساعة، les boucles اللي نحب نبدلهم، يعني هادو تاع كل يوم. mais les accessoires تاوعي يعني تاع المناسبات ولا تاع الحفلة، تاع كاش حفلة ولا، دايرتهم في هادوك العلب ال rose اللي سبق لي وشاركتهم معاكم. فكرة اخرى باش ديروا les accessoires، تحبوا ديروهم في هذوك السليلات نتاع البلاستيك اللي جايين en dentelle راهم يتباعوا برا، تحبوا ديروا لهم coffre واحد اخر اللي جاي en bois، كيم نتوما واش يساعدكم. بالنسبة les tiroirs، انا لهنا في les tiroirs عندي زوج، عندي واحد جاي شوية كبير وواحد صغير. هذا الكبير اللي دايرة فيه كامل المكياج تاعي، نظمتهم في هاد العلب البيوضه نتاع الكرتون. وكاين كيما قلت لكم هادوك السليلات اللي راهم يديروا فيهم في الثلاجة، تقدروا ديروهم تنظموا بهم المكياج تاعكم. ولا هنا تاني حبيت نشارك معكم هاد ال fond de teint تاع سيفورا اللي استعملتها انا في عرسي وحكمت لي toute la journée، يعني بزاف هايلة، جاية pinceau، يعني directement تابليكيو بها ال fond de teint، ni beauty blender ni والو. Au fond لهنا راني دايرة هاد les bougies صغار، دايرة les pinceaux تاع المكياج تاع fard à paupières، l'anti-cernes، دايرة les éponges تاع ال fond de teint. اما في هذا ال tiroir دايرة les lingettes تاع toujours، دايرة الكريم تاع يديا، يعني كامل العناية باليدين، الفازلين، stick، les lunettes تاوعي تاع زوج تاعي، دايرة هذاك le petit chapeau تاع حامل الدبابيس، يعني تاع les épingles، دايرة les pinces تاوعي. وتحت ال tiroir عندي هاد l'espace اللي دايرة فيه كامل cosmétique، صابون، les lingettes، علبة الخياطة، روحوا شوفوها راهي متواجدة في قناتي، العلبة تاع لوازم الخياطة اللي تحتاجها كل عروس. هاد la corbeille دايرة فيها كامل les vernis، دايرة l'appareil، l'eau de Cologne، الصابون كيما قلت لكم، les protège-slips حاشاكم، يعني كامل واش نحتاج مخليتهم قدامي. ان شاء الله تعجبكم هاد الفكرة. ولا هنا كنت خدمت قلب بالنجوم هذوك باش في الليل يديروا لي واحد la lumière ب la couleur verte. هذه هي الفكرة اللي حبيت نشارك. وهذا هو الديكور رقم 2. لهنا غيرت شوية، حبيت ندير لهنا كامل les parfums تاوعي مع شوية شموع. كاين بنات بزاف يحبوا يديروا كامل les produits تاعهم فوق la coiffeuse. Mais انا ننصحكم باش تغيروا، يعني باش تتجنبوا هذاك الروتين وتغيروا شوية من الديكور تاع la coiffeuse تاعكم. ديروا des fois شموع، des fois ديروا هكا des fleurs، يعني باشياء بسيطة تقدري تغيري الديكور تاعك. وفي هاد العلبة نتاع النوتيلا راني حاطه فيها les lunettes اللي كنت حاطتهم قبل في القجر، بدلتهم درتهم في هاد العلبة. ولا هنا حطيت les extraits parfum، les parfums، وحطيت تاني هاد l'assiette اللي فيها القطن ودايره فيها les accessoires تاوعي. يعني تنحي هذاك le coffre، تستعملي assiette تكون في ال blanc ولا في ال argent على حساب la couleur تاع la chambre تاعك. كاين بزاف يعني طرق عديدة وأفكار بزاف باش تنظمي وباش تزيني التسريحة نتاعك. أنا عطيت لكم الأفكار اللي نعرفهم، وإلا عندكم أفكار واحد أخرين خلوهم لنا في les commentaires باش البنات كامل يستفادوا. عندي هاد الفنجان اللي كان تكسر وحبيت نموديفيه نديرو porte-bougie parce que جا في ال rose كيما الشمعة تاعو سوا سوا. وبالنسبة للمفتحات اللي البنات اللي يحبوا يديروا مفتحات ولا، انا لهنا حبيت نديرهم في ال blanc على حساب les fleurs وعلى حساب les assiettes اللي درتهم. ما حبيتش نخليهم هكذا، قلت وعلاش ما نموديفيهمش ونديرهم في les tiroirs، وجاو بزاف هايلين. نتمنى يعجبكم هذا الديكور simple وساهل، يعني بأدوات متوفرة عندكم تقدروا تغيروا الديكور تاع التسريحة نتاعكم. ما تنساونيش ب les j'aime البنات. وهذا الديكور رقم 3 اللي حبيت ندير فيه la couleur rouge. المرايا اللي هنا درت لها les fleurs à côté باش تبان صح une poupée، واستعملت لهنا هاد الشموع الحمراء. الا حبيتو ديروا الشموع، يعني اللي محبي الشموع استغلوا هاد l'espace اللي يكون فوق la coiffeuse تاعكم وديروا فيه les bougies، سوا ديروهم في les côtés ولا من الفوق كيما حبيتو نتوما. شوفوا هاد النجوم، يعني كي تطفيو الضوء كامل يولوا تشعلوا en vert، يخلوا لكم هذيك la lumière romantique. ولا هنا ثاني حبيت برك نغير هذاك اللون الابيض باللون الاحمر، يعني فكرة بسيطة وسهلة وان شاء الله تنال اعجابكم. لهنا في الاخير حبوباتي نتمنى يكون عجبكم الفيديو، تكونوا استفدتوا من الافكار اللي قدمتها لكم، ومن بنات واحد اخرين هكا يكونوا يعرفوا كاش افكار، يكونوا يعرفوا حيل للتزيين وللتنظيم، يخلوها لنا في les commentaires باش البنات كامل يستفادوا. ما معنى نستفاد معكم وعلاش لا. ان شاء الله ربي يضويها في وجوهكم كيما هذا الشمع. نتمنى انكم تشاركوا هاد la vidéo des vidéos واحد اخرين مع حباباتكم، مع la famille تاعكم، هكا باش تعم الفائدة.